السلام عليكم. دائما مع أقمشة الإمارات منير، أهلا وسهلا بكم. toujours جديد مع أقمشة الإمارات منير، أهلا وسهلا بكم. بسم الله توكلنا على الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على النبي الحبيب الكريم. دائما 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 الجودة، ربي يبارك، design ربي يبارك، وال qualité ربي يبارك، تلقاوها غير عند أقمشة الإمارات منير. أهلا وسهلا بكم. المحل راه فوق ال marché تاع الساعة، طريق الميسيس، رقم الهاتف 05 51 86 66 42، التوصيل 58 ولاية. بارطاجونا ال live هذا le maximum. أهلا وسهلا بكم. دائما الجديد ثم الجديد، جبنا لكم دراوات يسخفوا، qualité روعة، حاجة جديدة، موديل جدد، بسم الله ما شاء الله، و toujours جديد عند أقمشة الإمارات منير. يا شنو هذا منا؟ هذا نجرب هذا. المهم الجديد ثم الجديد. بارطاجونا ال live هذا ال maximum. على بالي راكم ديروا في الفطور دوكا، واش وقتو؟ اهي 3:58. المهم حبينا نعطيكم جديد اللي دخل. شوفوا بلا ما نطولوا عليكم، بسم الله ما شاء الله، نبدا على بركة الله. من بعد اللي لا يشوف من بعد ال live يشوفوا OK طول تشوفوه خلاص. المهم جديد تاع اليوم، بسم الله ما شاء الله، دخلنا لكم drap uni يا مدام، drap uni دخلنا لكم جديد ثم جديد ثم جديد، الله يبارك روعه. استنى نحو التيكيات هذوك. دخلنا لكم drap uni les couleurs اكل، les couleurs اكل يا مدام. جبنا لكم ال drap يسخف، هذا satiné ربي يبارك. شوفي شوفي ربي يبارك، سلعه لوز، سلعه روعه. شوفي عندنا هذو 20,000 مدام، هذو هذا 20 هكذاك. وال satiné هذا دخل جديد، ال prix تاعو راكم تجيو تعرفوه، راكم تلقوه هنا في المحل. ال prix تاعو زايد شوية، وانما حاجة fort وحاجه garantie باش نقول لكم من دوك. راهي السلعة وسومه toujours جديد. قلت لك ام جوري ربي يحفظك اختي، صحة رمضان اختي ثاني. المهم شوفوا les couleurs اللي دخلوا، اللي تحب تجي تدي les couleurs في satiné، حاجة باهيه اريور، حاجة top مدام. السلعة فخامة فخامة، هذه فخامة نقولها لك مدام. كي نقول لك سلعه top top، وخاصة في ال drap ال uni اللي جبته اليوم. شوفي فيه ال gris clair، في هذا ال bleu، جيك شغل bleu roi، ال bleu roi كاين هكذا bleu هذا، وكاين ال bleu roi هذا، كاين deux couleurs، كاين ال bleu vert ودخل clair ثاني. ها وربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. كيما راك تشوفي دخلنا لكم ال jaune ثاني بسم الله ما شاء الله، ما عندي ما نقول لك فيها مدام. كاين هذا ثاني ال beige foncé، كاين ال beige clair راه ال blanc cassé، وشنو هو beige clair هكذاك. كاين ال gris foncé سما ال gris، وكاين la couleur هذه، وكاين la couleur هذه ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. كاين ال beige foncé، كاين ال beige foncé هذه، وكاين ال clair بزاف كما انا قراش بكري يقول لك الحليبي، هاي الحليبي انا جبناها. وكاين ال beige clair، ها كاين الزوج هذو وكاينه هذه. bon كاين ال rose هذا ربي يبارك، وثاني دخل ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها هو ال rose هذا ثاني ربي يبارك. هذا ال vert هذا ال foncé اللي تحب تجي تدي اهلا وسهلا بها. ال noir ثاني ما عندي ما نقول لك فيه. الموف ثاني دخل ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ال bleu ciel مقطوع نزلنا جبناه. drap هذا تاع فيكتوريا ال uni تاعها راه دخلناه ثاني، اهلا وسهلا بها. ال blanc هكذا نعطيكم ال bleu roi، ال blanc cassé ثاني راه متوفر اللي تحب تجي تدي منه. وكاين هذا ال vieux rose هكذا، كاين ال rose clair سما ال rose، عندنا trois couleurs rose، كاين la couleur هذه وكاين la couleur هذه. واش راك الحاجة لاباس والله بخير؟ وغلبك ولا غلب؟ قالي والله غير طلعت حتى الفوق قال بكم مسكر. هي خير حلت فوق 3:30 نسكروه. هي 3:30. لا واش خاصك واش خاصك؟ هذه دوات هذيك البيش مازال تجيب. الله فرير والله ما بنلعب بزاف ولا خلاص. ما كانش خلاص خلاص بالمتر تعاوزي. ها خلاص بالمتر خلصنا la fourrure، انا نفضتها. بعتها باطل la fourrure. بعتها باطل، نفضتها. اللي فيها الدار. اللي فيها ال doré، فخلصتها، جبت gamme رحيتها كل، خلصتها اليوم، خلصتها البارح العشوه. انا عندي يومين. اي كون جيتي كون لقيتي noir، فيها البيج، فيها كلش، les couleurs كل. noir وفيها الكحل. ايه noir، ايه noir، ال blanc، beige، واسمه ال rose تاعها هذيك، ايه ال vieux rose. الله غتسخف، جبتها خلاص نفضها في نهارها. كاين قلنا لكم ال blanc، كاين ورانا حابسين انا في ال blanc cassé، ال vieux rose، هذه ثاني كروفات هذيك، وكاين ثاني البوردو. الحاجة دقيقة نكمل معاك. المهم جميع الالوان متوفره، بسم الله ما شاء الله. ارواح يا مدام، عمري عينك، شدي عينك ما تديش. ارواحي كلش باطل، ال prix والسلعه والسومه. ارواحوا ما تحيرش رواكم، ما تنساوش بارطاجونا ال live هذا le maximum. كثر خيركم على المتابعه. غدوه جبنا لكم الدار ثانية imprimé، غدوه صباح يدخل جديد ال imprimé، غدوه بربي ان شاء الله يدخل جديد. بالنسبة les bébés هذا مازال متوفرة، كاين la couleur هذه، كاين ال bleu، كاين هذا يجي trousseau، يجي بساط، يجي madame par exemple بساط يجي فيه متر تاع les bébés، تدي مترتين يجيك بساط والغطاء الفوقاني ومخده. كنت انت بساطات عايشك نعتنا شحال يدير؟ واش مكتب بساطة؟ بساطات ما عنديش انا، عندي في الحالة الاخر. هذا غدا ما انا نعت اختي. المهم تحبوا ديروا تاع une place، فراش وغطاء وزوج ومخده، 3 مترات ونص، la housse متر ونص، الغطاء متر ونص ونص متر مخده. كان قلنا لكم كاين ال rose ها بالنسبة للبنات، بالنسبة للولاد ذراري كاين ال bleu، وال bleu هذا ثاني تاع بنات ثاني. شوفي الله يبارك la couleur هذيك و la couleur هذيك، كاينه foncé وكاينه clair. ال blanc هذا، ال bleu هذا ثاني كيف كيف، هذا جي تاع ذريلي، هذا جي mixte ذريلي وبنات. ال bleu وال bleu vert يجيو mixte، هذا ذريلي وهذا mixte ثاني ذريلي وبنات، متفاهمين؟ من بارطاجيونا ال live هذا ال maximum. هذا 20 في متر، هذا ثاني ربي يبارك 20 في trois couleurs. شوف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، 20 في garantie، ما يفسخ ما يشرب ما والو. ها في ثلاثة كما راك تشوف يا مدام، هادو الدراوات هذو اللي لهنا اكل ب 20000. ها الدرا راه ربي يبارك 20، جاي العيد، الله روح يا مدام نخيطوا لك، تديه واجد، تحبي تديه كثير وتخيطي وحدك ثاني. لي شوفي les modèles و les couleurs، les modèles و les couleurs. بالنسبة تاع les bébés ثاني تاع البنات، ها مدخلوا ثاني تاع فروزن، دعسوقه تاع طوموبيلات ماشا والدب. المهم كاين خير ربي. بالنسبة لل torchon تاع تركا ودخل، ها وزاد دخل، ها 35 في المتر، هذا تاع بيك بيك ولا واش عيطوا. المهم هذا راه دخل ال torchon ربي يبارك، المطلوع يطلع بلا خميره مدام. كاين ال rose، كاين ال grenat، كاين ال marron، كاين ال noir، وكاين ال jaune وال vert، وكاين ال bleu nuit، ال bleu roi، وكاين هذا ثاني حاجة مليحة، كاين الموف وكاين الروج. بالنسبة للسكاي يا مدام، ها تعطوها بالموتيا سكاي 45، كاين سكاي، كاين البوردو، كاين ال blanc، كاين سامحيني، كاين ال rouge، ال beige، ال beige foncé، ال noir، ال blanc، ال beige clair، هذا saumon، كاين ال noir الله يبارك. الباش ثاني ما عندي ما نقول لكم ثاني، الباش ثاني يا ربي يبارك، كاين les couleurs و les modèles. شوفي الله يبارك، الباش ثاني ما عندي ما نقول لكم، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك، قمة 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 قمة. ها كاين ثاني هذا، ايه كاين ثاني هذا torchon ثاني، ها هو هذا ال marron ثاني، هذا جديد هذا، parce que كاين ال motif هذا وكاين ال motif هذا. ها بارطاجيونا ال live هذا le maximum، واهلا وسهلا بكم وكثر خيركم. كاين ثاني تاع هذا، ها هو هذا ثاني نطلقناه، بسم الله ما شاء الله، حاجة fort. المهم المحل راه فوق ال marché تاع ساعة طريق 200، رقم 05 51 86 66 42. كثر خيركم على المتابعه، ربي يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة فطوركم وصحة شريبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.